السلام عليكم، مساء الخير، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. في هذا الفيديو جبت لكم هنا هذا الدواء راح نهضر لكم عليه، أو محلول للشرب راح نهضر لكم عليه. خاص خاص بالسعال. أنا جربته هذا مرتين ما نجربو، خي قلت لكم كل مرة نقول لكم في فيديوهاتي أني كي نحط حاجة زين هكا راني جربتها، يعني أي حاجة نحطها بعد ما جربتها نهضر لكم عليها فقط بحكم تجربتي، يعني ما تزيدوش في التعاليق أكثر من الكلام هذا. إن شاء الله اللي يشوف تديو حبتكم كل ما نهضر لكم باللي بحكم تجربتي راح تديو مفهوم على الهدف من المحتوى، أو تديو يعني تعرفوا فكرة هذا المحتوى يعني والهدف منه للقناة. يعني خلاص هذه ما تزيدوش تكتبوا لي أنتِ كيفاه تحكي على الدوا وكيفاش تحكي، أنا نحكي بحكم تجربتي فقط. هنا قُلت لكم هذا الدوا رايحة نهضر لكم عليه، هذا جربته أنا مرتين. إيزولفون جرّبته مرتين، مرّة راح لي الصوت نهائيًا، يعني بحّيت، يعني اللي يكون قريب ليّا ما يسمعنيش، عندي الكحّة، عندي السُّعال قوي، وعندي الصوت تاعي بحّان، ومن بعدها راح الصوت نهائيًا، يعني كي نهضر أنا ما نسمعش الصوت تاعي، ما راح لي نهائيًا، بعد ما شربته 3 أيام ما شاء الله، في 3 أيام فقط رجع لي الصوت تاعي. ومرّة السُّعال كان قوي. كذلك شريته وشربته والحمد لله نشربه في 3 أيام يعني يفيد فيا. أنا نهضر لكم على هذا إيزولفون مليح بزاف، والسعر تاعو ماشي غالي نهائيًا. أنا هدرت لكم في السعر 11,000، السعر تاعو 11,000 ماشي غالي نهائيًا هذا إيزولفون. فقط أنا نعمل لكم هذا الفيديوهات بحكم تجربتي. وحدة قالت لي أنتِ ماكي طبيبة، أنتِ قولي لنا طبيبة والّا صيدلية والّا حتى تهضري في هذا، اسمعي الفيديو مليح وزيدي اسمعي فيديوهات أخرى إذا حبيتي راح تفهمي. مش كل تعليق أنا رايحة نجاوب، كل تعليق راح نجاوبكم ونفهمكم في مح المقصود من محتوى هذا القناة، أو مش راح كل مرة نشرح لحد، يعني كتبت